إذا مشاهدينا أرحب بمدير المركز الأمريكي النفسي العصبي الدكتور يوسف أبو لبن. أهلا وسهلا بك دكتور. دكتور، شفنا التقرير وشايفين احنا الواقع اصلا وعارفين قديش في ناس رايحه جايه تضرب في اولادها. صح. العقاب، البعض قال بالحرمان، البعض عنده كرسي في البيت يعاقب، البعض في غرفه ينحبسوا فيها. ايش رايك في انواع العقاب وايش المفروض الوحده تعمل؟ للاسف هذا واقع موجود ونعاني منه، وكثير من الاولاد اللي بيجونا بيبقوا عم بيعانوا من مشاكل نفسيه كثيره بسبب العقاب. انا بحب ابدا من نقطه مهمه جدا. شو الهدف من العقاب؟ شو الهدف من الضرب؟ انه نحسن اخلاق الولد. صح. هل حنصل للنتيجه هي بالضرب؟ بالتاكيد لا. فنحن بدنا نبدا من الباب هذا او من النقطه هي، انه اذا بدنا نحسن اخلاق الطفل او بدنا نعلمه السلوك الكويس والسلوك الحسن، فبدنا نعرف شو احسن طريقه بيتقبلها الطفل حسب عمره طبعا، لحتى نغير سلوكه الخطأ او نعزز عنده السلوك الجيد والسلوك المقبول اجتماعيا. فالضرب اولا بيؤدي الى عكس ما نبغي، بيولد حقد عند الطفل، بيولد كراهيه. كثير من الاطفال اللي بينضربوا بيصيروا بيضربوا اطفالهم اللي اصغر، او بيضربوا الاطفال في المدرسه، عنيفين. فبيصيروا عنيفين. بعدين بيفقد الطفل احترامه لوالده او لوالدته. فموضوع الاحترام يفقد وما بيكون في احترام، لانه الابوين في الاصل هم القدوه للطفل. والطفل لما يضرب بيكون الاب او الام بشكل بيكون غضبان، والانسان الغضبان بيفقد حتى تفكيره السليم احيانا وطريقه محاكمته للامور. ياما ناس انضربوا وماتوا في يضرب ويضرب يؤذي حتى. فبهالحاله هي فعلا الولد خلينا نقول بتتخرب شخصيه الاب في نفسيه الولد. فهي مشكلة كبيرة. تقصد صورة الأب في نظرة الولد؟ مو مهم صورة الأب، المهم الولد كيف يبني شخصيته في المستقبل بعد هذا العمر. كمان هذا شغلة طبعا قضية مهمة جدا، إنه إحنا بدنا الطفل هذا يكون إنسان سليم. الطفل اللي يتعود على الضرب حيرجع لنفس الموضوع لما بيكون كبير. ما عنده أسلوب تربية إلا أسلوب الضرب. فقد الشيء لا يعطي. وهي في مشكلة نحن في مجتمعاتنا الآن. يعني خلينا نكون واقع، كثير منا تربينا على الضرب. الجيل الحالي الآن، الآباء الحاليين، قبل 20 سنة و30 سنة كان أمر شائع. في المدرسة ضرب، في المدرسة ضرب، في البيت ضرب. صح. ضرب في كل مكان، ضرب في الشارع، ضرب من قبل الجيران. فكانت مشكلة كبيرة. الآن هالقضية هي أصبحت أول شيء منبوذة. أصبح الإنسان يعرف أنه الضرب له آثار تحطيمية لنفسية الولد، لكن الأب اللي متعود فقط على أسلوب الضرب ما عنده القدرة على تربية أولاده إلا بالضرب، وهي مشكلة كبيرة. فالآباء في الوقت الحالي يجب أن، يعني أنا بقول يروحوا يحضروا دورات، بس دورات تدريبية. بس أنا أقول لك دكتور، يعني أنا أجلس مع صديقاتي حتى اللي عندهم أولاد، وقد ما أقول لهم إنه الضرب هذا بزيادة، يعني على أتفه الأمور، كب الكاس انضرب ضرب مبرح عليه. بس تلاقي الوحدة فعلا يعني واصلة معاها من الصباح لليل، هو شغال ما شاء الله، عندهم شوية نشاط زايد بعض الأولاد. يعني هلا للأسف في بعض أولاد بيكون عندهم فعلا نشاط زايد بينرفزوا. هلا هدول الأولاد ايش الحل معاهم؟ أول شيء الأولاد هدول أذكياء جدا. وبيبقى الطفل عم بيحاول يستكشف الواقع حوله، عم يحاول يعرف كل شيء، يحاول يعرف الكاسة. يعني أنا ابني قبل شوي كنا في الحديقة، بده يعرف كيف بده يشرب من إيده. يصب البيبسي على الايد ويشرب من الايد، فعم تنقط على ملابسه، فهو عم يستكشف. فانا اذا بدي اخبطه على ايده، فهو بالنسبه له عباره عن استكشاف، انه بده يعرف شو اللي بده يصير. فانا بدي افهم اصلا الطفل اول شيء ليش عم يتصرف هذا التصرف. هلا في بعض الاطفال بيكون حركتهم زايده، هدول الاطفال بدهم اسلوب تربيه مختلف. ايش الاسلوب؟ خلينا نتكلم على الناس اللي عندهم شويه. الاطفال اللي عندهم ما يسمى بفرط الحركه وتشتت الانتباه، هذا اضطراب عند الاطفال يجب علاجه، اما علاج سلوكي من خلال المعالجين السلوكيين في العيادات النفسيه، او علاج دوائي احيانا. يعني احنا بيجينا كثير اطفال عندهم مشاكل في المدارس، هدول الاطفال لابد من علاجهم. وهي الحاله للاسف كثير من الاهل ما بيتقبلوا علاج الطفل، خصوصا اذا كانت حاله شديده. الطفل عنده مشاكل في المدرسه، بيضرب الاطفال، بيضرب الاهل، بيضرب اخوانه. طيب هذا الطفل اذا بنتركه بهالشكل هذا حيصير مكروه ومنبوذ من الجميع. وبالتالي بصير اول شيء لانه مكروه بصير ناقم على غيره، وبعدين ممكن انه يطرد من المدرسه. هيك حالات لابد من علاجها.
مثل ما اقول اما العلاج السلوكي، في علاج من خلال تغيير طريقه التربيه. الطفل هذا طب نرجع دكتور للاساليب البديله للعقاب. هلا لابد من الحوار. يعني بدك تبدي تفهم الطفل ليش عم يتكلم هذا التكلم، تعطيه مساحه من الحركه، تعطيه مساحه من الاخذ والعطاء معه، تعطيه اذا بدك يكتب وظيفه ويقعد يسوي الهوم ورك، اعطيه ربع ساعه او نص ساعه، بس بعد ما نعطيه ربع ساعه. يعني انت دكتور ضد اللي ظهر في التقرير من حرمان او من غرف خاصه للعقاب؟ ضرب، حرمان، تسكير الغرفه عليه، هذا اسلوب للاسف ما بيؤدي لنتيجه. لكن انا ممكن احرمه من ايش؟ مثلا انا الولد بعطيه كل يوم ساعه تلفزيون او ساعتين تلفزيون، اذا ساعه بشله بدل ما يكونوا ساعتين بسويهم ساعه. عنده الاونس معين كل يوم، مثلا درهم، درهمين، 10 دراهم، بخفف له الالاونس. العقوبه بدها تكون من خلال حرمانه من الاشياء اللي بيحبها. هذا العقوبه. يعني بعاقبه انه بده بيحب مكان معين، ما باخده عليه، او بقول له ما راح اروح اليوم، بروح بكره. اماكن بحبوها الاطفال، اكشن زون، اماكن في راس الامور هي، فاللعبه بيحبها. تهديد يعني، بس مش تهديد بقصد التهديد والترهيب. انا ممكن اعطيه مثل ما قلت انه حرمانه من شيء بيحبه، مكان بده يزوره، بده يروح عند رفيقه لانه اليوم اساء التصرف، بقول له لا اليوم مالك رايح، بكره ممكن نروح اذا تصرفت تصرف كويس، وبقول له شو السلوك اللي اخطاه، وبقول له شو السلوك الصح. في قضيه مهمه قبل ما انساها هون، نحن بنعاقب على السلوك الخطا، لكن لا نجازي على السلوك الصح. هي قضيه كثير بينسوها الاباء. لما نشوف الطفل سلك سلوك كويس، ساعد اخوه، راح جاب كاسه مي لاخته، شاف امه عم تشتغل ساعدها، انا بدي كافئه، لانه هذا السلوك الجيد بدي اظهر له انه هذا سلوك جيد، واعطيه مثلا، اعطيه سواء اللاونس ولا اخذه لمكان حلو، ولا اقول له انه هذا شيء كثير طيب. بنفس الوقت لما بيكون في سلوك غلط، بيقلب الكاسه، بيضرب الكرسي، فبدي اقول له ليش الغلط هذا؟ الكرسي ممكن ينكسر، اذا انكسر ما بيقعد عنا كرسي، وبدي اخذه على حسب عمره. يعني الطفل اللي عمره 2 أو 3 سنوات ممكن مو فاهم الموضوع، غير الطفل اللي عمره 9 سنوات او 10 سنوات، غير المراهق اللي عمره 17 سنه. انا بدي اروح للعمر، بس قبل ما نخرج من موضوع العقاب، تنوع العقاب ما هو وسيله كمان عشان الولد، او ممكن عقاب نوع واحد؟ العقاب يسحب الاشياء اللي بحبها الطفل في البدايه، وهذا اسلوب افضل بكثير. بس هل حيحفظ عارف انت ايش حتعمل له؟ حتسحب كل مره، حتسحب خلاص هو عارف. لا، ممكن يدوس الايباد حقه عشان منتظر. طيب بتاخذي الايباد منه، خذي البلاي ستيشن، وقفي له البلاي ستيشن، وبعدين ما انه ناخذ له البلاي ستيشن بالكامل، لا كمان العقاب بده يكون، يعني الاصل من العقاب انه تخلي الطفل يعرف انه السلوك غلط، بس كرروا مره ثانيه برجع بقول له. والمشكله انه عند الاطفال ممكن يكرروا السلوك الغلط مره وثنتين وخمسه وعشره، فانا ما بقعد بس لانه ما علمتك، ما قلت لك، ما هو الطفل عمره 5 سنين او 6 سنين صح. ما راح يقعد يفهم من اول مره انه هذا غلط، لا بدي يكرره، وبدي بعدين هي بالنهايه انا بدي اغير السلوك. بدي يغير السلوك. ممكن احيانا انه اخوه الاكبر منه ساوى شغله كويسه، اجي احسن لاخوه اقول له شوف انت لانه ساويت هيك، ويلي بيساوي هيك انا بعطيه جائزه. ما تنشئ غيره شويه؟ لا، بعطيه الجائزه، لانه بيرجع لما بيساوي السلوك برجع بعطيه جائزه. فانا بدي اكون منتبه كمان، انا ما بدي مو قضيه تفضيل هون، قضيه انه سلوك معين، سلوك كويس انا عم كافئ عليه، عم بعطي مثل ما يقولوا من جازي بالحسنات والسيئات، بنقول لهم انه شو هو الغلط. طب في اي عمر ممكن يلجا الام والاب لضرب الاطفال؟ الضرب غير مقبول على في اي عمر؟ انا بصراحه يعني للاسف هناك سوء فهم في الضرب، خصوصي في ديننا الاسلامي. يعني هذا الامر يساء بشكل كبير جدا. ما بدي ادخل هون لكن قضيه الضرب اصلا، حتى الضرب لما ذكر عن حديث الرسول صلى الله عليه وسلم، الضرب هو الضرب انه ضرب خفيف، ضرب بالمسواك، مش الضرب اللي بنشوفه عند الاطفال، ضرب اللي احيانا بيجي الطفل مكسر. ايش التاثيرات السلبيه اللي بتنتج عنها في سلوك الاشخاص حتى بعد ما ينضربوا هذا الضرب؟ في يصير عنده حقد، غضب، يضرب الاخرين. السلوك العدواني على فكره بيخلي عنده سلوك عدواني. هذا الاطفال اللي بينضربوا هن اكثر اطفال بيلجأوا للتدخين، بيلجأوا للمخدرات، بيلجأوا للهروب من البيت، للهروب من المدرسه. الاطفال اللي بيصير عندهم مشاكل نفسيه فيما بعد، سواء اكتئاب او قلق، معرضين للتدهور المدرسي.
التدهور المستوى الدراسي كثير قضية مهمة. أحيانا ضرب الطفل بيخلي نكاية بأبوه وأمه ما بده يساوي الامتحان، ما بده يدرس للامتحان، فبيروح بياخذ علامة سيئة في الامتحان. طب كيف المفروض الأهل يتصرفوا بعد ما يعاقبوا الولد؟ اي عقاب نحن عم نحكي، ما بده يكون الضرب، لانه الضرب هون لا نحن شلنا الضرب. اي يعني حتى لو حرمهم، حتى اي نوع من انواع العقاب اللي نذكر في التقرير او الدارج اللي احنا نعرفه، بعض الاهل يحزنوا على الولد، لو حبسوه في غرفه يرجعوا يطلعوا، ولو شالوا منه حتى الشيء اللي يحبه يرجع يدوا له هو، وينتهي الموضوع كانه ما عاقبه. لا هلا الطفل بده يشعر دوما انه الاهل بيحبوه. وانا لما بعاقبه مو معناها، الطفل حساس كثير للمشاعر. احيانا اذا ما انتبهنا لمشاعر الطفل ورجعنا حضناه وقلنا له ليش عاقبناه وبسناه وحكيناه، ممكن يصير يفهمها انه الاب والام بيكرهوه او الاب بيكرهوه. وهي قضيه مهمه. يعني احيانا الطفل بيصير ممكن هي قضية كثير مهمة. الطفل ممكن تعطيه شغلات كويسة 20 مرة ما يتذكرها، تضربيه مرة واحدة ما بينساها لسنة كاملة، لأنه تترك أثر سلبي كثير في نفسية الطفل. طب العقاب زي الدلال الزايد كمان بيعمل سلوك برضه سيء. طبعا بصير ما في حدود. يعني نحن بدنا الطفل يعرف انه في حدود معينه، انه ما بيصير كمان شو ما بده بيسوي. والله بيضرب اخته معليش، بكب المي معليش خلاص ايه، لا بده يعرف انه هذا غلط. وبدنا نقول له الدلال الزايد او الدلع الزايد بيخلي الطفل ما عنده حدود بالسلوك الاجتماعي، ما بيعرف لما بيروح بيقعد بالصف بالمدرسه او بيروح قاعد مع اولاد ثانيين انه هذا غير مقبول. فالدلال الزايد بالعكس بيخلي عنده انه طفل، خلينا نقول اجتماعيا غير سليم، ما عنده الاداب الاجتماعيه، السلوك الاجتماعي، انه امتى هذا الشيء بيصير وامتى هذا ما بيصير. نعم. مدير المركز الامريكي النفسي العصبي الدكتور يوسف ابو لبن، شكرا جزيلا لوجودك معنا. شكرا. مشاهدينا راح نروح لموضوع من سياق النقاش اللي تناقشناه. تعتبر المشاريع الموجهه للاطفال من اكثر المشاريع المربحه، فمثلا الدلال المفرط من بعض الآباء لأبنائهم كان سببا لإنشاء مراكز متخصصة لتدليل الأطفال. نتابع.